الحمد لله رب العالمين، حمدا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأراضين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الوعد الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. ما بعد، أيها المشاهدون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وأهلا بكم إلى حلقة جديدة من حلقاتكم لكل علة عشبة. وعلة اليوم من العلل الشائعة أيضا والمنتشرة كثيرا، والمتعلقة دائما بالجهاز التنفسي، خاصة ونحن في زمن أو في فصل يعني تكثر فيه علل الجهاز التنفسي بكثرة، ومن أبرزها السعال، وهو موضوع حلقتنا. فالسعال هو عبارة عن منعكس طبيعي دفاعي وعرض مرضي، أي هو عرض يدل على المرض، وهو وسيلة من الوسائل التي يتخلص بها الجسم من المواد أو الجهاز التنفسي بالأحرى من المواد التي تهيج الممرات الهوائية والجهاز التنفسي بصفة عامة. ويكون السعال أو الكحة كما يسميها بعض الناس بانقباض مفاجئ وعادة متكررة في عضلات القفص الصدري، مما يسبب طرح الهواء خارج يعني الرئة. وفي الغالب السعال يعني يكون كردة فعل دفاعي للجسم لطرد المواد يعني الغريبة التي تتسلل إلى الجهاز التنفسي العلوي أو السفلي. كما أنه يحدث أيضا كردة فعل عند دخول المحسسات التي يتحسس منها الجهاز التنفسي. وكذلك هو يعني هو أحد وسائل طرح البلغم والإفرازات الزائدة التي تعلق في الغالب بالجهاز التنفسي السفلي نعم. أما العلوي، الجهاز التنفسي العلوي، فهو يعني إفرازاته تكون يعني دائمة، وهذه الإفرازات يعني الإفرازات العادية يعني تدخل أو تتسلل وتمر بشكل هادئ إلى المعدة، حاملة معها العوالق والملوثات التي يعني تلتصق بها إلى المعدة. غير أن البلغم هذا يزداد في الحالات المرضية ويتغير، لكن في الحالات العادية البلغم في الغالب يعني يبلعه الإنسان. أما في الحالات المرضية فهو يعني يزداد ويتغير حتى من ناحية يعني الكمية أو حتى من ناحية اللون أحيانا. وقد ينشأ السعال بفعل عدد من المثيرات، فإذا تخرجت أعصاب السعال الذاهبة إلى المراكز العصبية في الرئتين تحدث تنبيه يمر عبر العصب المبهم، ومن ثم ترسل الحواجز العصبية رسائل تنبيه إلى الأعصاب المستهدفة كالحجاب الحاجز والجهاز العضلي وكل منطقة الأوراب، يعني ما بين الأضلاع والرغامة والقصبات والبطن والحنجرة. ويكون السعال هو الحصيلة لهذه التنبيهات العضلية.
كما يعني هو معروف. وللسعال أنواع وتقسيمات، سواء من حيث يعني المكان أو من حيث يعني كون السعال جاف أو فيه بلغم يعني رطب. أما من ناحية المكان، تقسيم أنواع السعال من ناحية المكان فهو ينقسم إلى نوعين: سعال ناتج بسبب تهيج في منطقة البلعوم والحنجرة، يعني المنطقة العلوية من الجهاز التنفسي. أو النوع الثاني سعال أو كحة ناتجة من الرئتين، يعني منطقة السفلية. وهذا التقسيم له فائدة يعني عملية، حيث أن أسباب هذين النوعين من السعال يعني تختلفان نوعا ما، وإن كان يعني أحيانا يصعب التمييز بينهما، هل هو يعني من السعال هذا نادر أو خارج من الجهة العلوية أم من الجهة السفلية. وللسعال مراحل يعني يمر عليها. هذه المراحل: المرحلة الأولى مرحلة الشهيق من السعال، وذلك أن المريض بالسعال يأخذ نفسا عميقا قبل بدء السعال، يأخذ النفس العميق. ثم المرحلة الثانية مرحلة الضغط بتضيق المزمار وانغلاقه، ما يعرف بفتحة أو المزمار، يعني هي فتحة كما تلاحظ في الصورة في أعلى الحنجرة. وبعد ذلك تكون يعني تضييق القصبات الهوائية إلى النصف على الأقل من قطرها الطبيعي. ثم تأتي المرحلة الرابعة، وهي مرحلة الانفجار، حيث ينفتح المزمار فجأة ويقوم المريض إراديا بإعطاء يعني جهد زفيري قوي مع صوت قصير وعالي. والسعال يعني فيه إيجابيات. من إيجابياته، لأن احنا قلنا هو كردة فعل من الجسم كأنه يقاوم، فمن إيجابيات السعال الذي يكون الجريان السريع للهواء في ذلك يعني، وتضيق يعني القصبات المرافق بدفع المخاط الزائد في الطرق الهوائية للصعود إلى الأعلى، حيث يمكن للمريض يعني بعد ذلك أن يبتلعه أو يتقشعه. فهذا المخاط الذي يخرج ويخرج إلى يعني إلى الفم، يستطيع بذلك أن يتخلص منه المريض وكان فيه الأذى، إما أن يتقشعه وإما ربما يبلعه. وعادة ما يظن المريض إذا كانت جرت له هذه الحالة بأنه احتقان أصابه احتقان قصبي خفيف. وإذا كان كما قلت السعال له فائدة في إزالة هذه المفرزات الرئوية، يسمى حينئذ بتسمية السعال المنتج. لماذا سمي بهذا الاسم؟ لأنه ينتج ماذا؟ ينتج شيء يخرج، بلغم يعني يخرج إلى الخارج، خارج الجهاز التنفسي، لهذا يسمى بالمنتج. لهذا ينصح المريض، وهذا في إيجابية يعني، لهذا ينصح المريض الذي يصاب بالسعال باستعمال المنقوعات التي تقشع وتجعل يعني البلغم يخرج إلى الخارج، وتجعل الإنسان يسعل حتى يخرج ما بداخله.
من كوصف مثلا المنقوعات والمعقوعات الأعشاب بأنواعها، يعني الدافئة والحساء بأنواعه، وينصح أيضا بزيادة رطوبة الحجرة مثلا، وينصح مثلا بالتبخير ببعض الأعشاب واستخدام البخار، وينصح باستخدام بعض الأدوية العشبية أو الكيميائية المقشعة. لماذا؟ حتى يخرج ما بداخله، لأن فشل المريض في إزالة هذه المفرزات بصورة فعالة قد يحدث عنده أمراض أخرى مثل ذات الرئة مثلا ولا غير ذلك من الأمراض، إذا يخرج هذا الأذى أو هذه الإفرازات التي هي في يعني داخل الرئتين أو في جهازه التنفسي. ولكن هناك أمر سلبي أمر سلبي في ما يخص السعال، وذلك أن عملية السعال بحد ذاتها تسبب سعالا إضافيا. يعني قد يشفى المريض ويبقى هذا السعال سعال إضافي، أو يكون سعال أصلي وسعال إضافي في نفس المرض. بسبب ماذا؟ بسبب تخريش مجرى الهواء. ويعني عندما يتخرج مجرى الهواء فلا شك أنها يعني هذه الحالة تأتي كحة ثانوية، أو يصاب المريض بكحة ثانوية ليست من السبب الأصلي الأول وإنما بسبب ثاني ناتج عن السبب الأول وهو كثرة السعال، فتتخرج المجاري الهوائية فيصبح حينئذ يسعل. لهذا تجد الطبيب في هذه الحالة أو من لهم إلمام بالموضوع يصفون يعني أدوية أو أعشاب مثبطة للسعال يساعد في قطع السعال، لأنه إذا كان السعال عرض في هذه الحالة يعني يكون السعال هو المحفز أو هو المخرج عفوا لبعض الأماكن في الجهاز التنفسي، فيكون يعني قد سبب أذى إضافي للمريض. لهذا توصف بعض الأدوية أو بعض الأعشاب لتثبيط أو التقليل من السعال. فالسعال إذن عملية تحدث لا إراديا، يعني كما قلنا من قبل نتيجة لتعرض الجهاز التنفسي لهجمات يعني خارجية، مثل التعرض لنزلات البرد وغير ذلك كالدخان ونحو ذلك من العوامل الأخرى التي تسبب السعال. على أن هذا الجسم أو الجهاز التنفسي دخله جسم غريب، فيقوم العقل بإعطاء الأوامر للتخلص من هذا الجسم الغريب، وبالتالي يعني تحدث هذه السعلاء التي في حقيقة تهاجم هذه الأجسام الغريبة وتنظف الجهاز التنفسي مما حل به. والسعال من حيث التقسيم هو هناك سعال جاف وهناك سعال يعني رطب فيه بلغم. وفي الغالب يعني ما ينتشر كثيرا، يعني النسبة الكبيرة التي تنتشر خاصة في وقت البرد كوقتنا هذا يعني ينتشر السعال الجاف. لهذا نتكلم قليلا عن السعال الجاف ونتكلم على علاجه بالأعشاب، على أن نعود إن شاء الله تبارك وتعالى ونتكلم عن السعال الرطب أو السعال الذي يصاحبه بلغم. السعال الجاف هو نوع من السعال لا يكون مصحوبا بمخاط، وينتج من وجود التهاب بالمجرى الهوائي والجهاز التنفسي. قد يكون نتيجة لاستنشاق شيء معين يسبب الانزعاج مثل الدخان مثلا كعوادم السيارات ونحو ذلك وغازات، يعني يسبب هذه الحالة.
أو حتى غبار أو شيء آخر، يعني يكون هذا هو السبب، أو نتيجة لحساسية، بأن يتعرض الجسم لحساسية ما، أو لأنواع أخرى من الالتهابات الفيروسية، مما يشكل في بعض الأحيان خطر على حتى على يعني حياة الأشخاص. أما أعراضه فهي كثيرة. من أعراضه احتقان وسيلان في الأنف، يعني تحدث التهابات واحتقان، ثم بعد ذلك يحدث سيلان في الأنف. أيضا احتقان مزعج في الحلق، احتقان مزعج في الحلق. كذلك تورم في الحلق نتيجة لحدوث تورم في الغدد اللمفاوية. كذلك من أعراضه حدوث شبه أو صدور من أصوات من المريض تشبه الصفير. أيضا من أعراضه الشعور بالغثيان، ومن أعراضه ربما يؤدي إلى القيء، يعني يكون هناك سعال ثم يصاحب بعد ذلك قيء. كذلك من أعراضه ظهور أعراض مختلفة تشبه التعرض للإنفلونزا، يعني تشبهها في غالبيتها. حدوث أيضا نزيف في اللثة، وحدوث التعب والإرهاق، هذه من أعراضه. كذلك من الممكن أن يكون سبب السعال الجاف التعرض لنزلات البرد في المنطقة العليا من الجهاز التنفسي، يعني في مجرى الهواء طبعا. ولكن إذا كان قويا قد يتسبب في خروج البلغم من الرئتين، ولكنه لا يدوم طويلا. فإذا تعدى يعني 3 أسابيع ربما الشهر، في هذه الحالة يجب الرجوع إلى يعني الطبيب لتدارك الأمر. أما الكلام عن الأسباب، يعني أسباب السعال الجاف، التعرض من أهم هذه الأسباب، يعني التعرض لمرض الشاهوق أو ما يعرف بالسعال الديكي أو المرض الديكي الذي يشبه يعني صياح الديك. كذلك التعرض لمرض السل، هذا من أسبابه. نزلات البرد التي هي عبارة عن عدوى فيروسية يتعرض لها الجهاز التنفسي. أو من أسبابه أيضا التعرض لالتهاب جرثومي رئوي. من أسبابه التعرض لمرض فيروسي يتعرض له الأطفال الصغار، وهو ما يعرف بالخانوق. وهناك أسباب أخرى تؤدي لحدوث السعال الجاف، مثل استنشاق الغبار والتدخين، أو حدوث أورام أو سرطانات يعني في الرئة، أو تشنج في القصبة الهوائية أو تهيج فيها. أيضا حدوث التهاب في الطبقة، يعني في الطبقة المحيطة بالرئتين والصدر. أيضا مرض الربو أو وجود ورم في الحنجرة. كذلك ربما تسببه، يكون من أسباب حصول تناول أدوية أو أنواع من الأدوية التي تسبب هذه الحالة، مثل الأدوية التي تعطى مثلا من أجل السيطرة على ضغط الدم. كذلك المريء قد يسبب، أو ارتجاع المريء أو ارتجاع المعدة، يعني بأن يخرج من المعدة شيء
و يعني يدخل إلى الرئتين ويسبب هذه الحالة. كذلك ربما قصور القلب من أسباب حصول هذا السعال الجاف، يعني قصور في القلب. كذلك الإجهاد والضغط، إذا كان الإنسان عنده إجهاد وعنده ضغط، خاصة الضغط النفسي، أيضا هذا من مسببات سعال الجاف. أما العلاج قبل الكلام يعني عن الأعشاب، هناك علاجات طبيعية من أبرزها، لأن السعال في الحقيقة هو كما قلنا من قبل هو عرض لمرض، وفي الغالب السعال ما سلم منه أحد، ولكن ينبغي أن يجعل الإنسان جسمه يقاوم هذه الحالة، حالة السعال، بتعزيز المناعة الذاتية للجسم من أجل مقاومة السعال الجاف، يعني دون الحاجة لتناول الأدوية. فتعرض مثلا الجسم للبرودة يزيده أو يزيد قوة مناعته حتى يعني تدافع عن الجسم، بخلاف إذا ألف الإنسان الدواء، يعني خاصة هذه عند من ألف الدواء يعني سعال طفيف، يذهب إلى الطبيب ويعطيه دواء، وفي الغالب هذا جهاز المناعة هنا يعني لا يعمل، أو يكون به كسل. لهذا إذا ألف الإنسان الدواء يعني بسعال بسيط، يذهب للطبيب ويعطيه دواء، فإنه يعمل على الحد في الحقيقة من المناعة. لهذا يفضل عدم تناول الأدوية الكيميائية في الحالات الطفيفة، واستبداله إذا استدعى الأمر بالأدوية يعني الطبيعية، وخاصة يعني كما قلت في الحالات البسيطة، باستعمال بعض المشروبات أو بعض الأشياء التقليدية الطبيعية التي يستعملها الناس، وهي معروفة كما سنذكر إن شاء الله. إلا إذا استمرت الحالة لمدة أكثر من نصف شهر طبعا، فهناك من ضروري مراجعة يعني الطبيب أو لكي لا يتفاقم الأمر. أيضا من الأشياء التي ينصح بها لعلاج السعال الجاف شرب كميات وفيرة من المياه الدافئة والمشروبات الساخنة يعني، وتناول العسل أو تحليتها بالعسل أو إضافة إليها شيء من الليمون والحوامض بصفة عامة، فهي جيدة لهذه الحالة. واستعماله على الأقل يكون 3 مرات في اليوم، كان يستعمل مثلا إنسان الحامض أو الليمون كعصير دافئ ويحلى بالعسل، يستعمل من 2 إلى 3 مرات في اليوم، فهذا جيد لحالة السعال. أيضا من الأشياء التقليدية في علاج السعال الجاف الغرغرة بالماء والملح، يعني الماء الدافئ يذاب فيه الملح ويغرغر به من 2 إلى 3 مرات في اليوم حتى أكثر، فهذا أيضا مما يعين على التخلص من هذه الحالة. كذلك تناول بعض المنقوعات، كان تناول النعناع مثلا أو الزنجبيل الخام بالعسل، تناول الكركم بالعسل أو استعماله كمنقوع بالعسل. وهناك نباتات كثيرة يعني تعمل على التخفيف من حدة السعال، سنذكرها إن شاء الله تبارك وتعالى. أيضا مما يعين على التخلص من هذه حال السعال الجاف أخذ حمام ساخن لتنظيف المجاري التنفسية وفتح الرئتين واستنشاق البخار الذي يساعد على التخلص من المواد التي دخلت على الجهاز التنفسي. أيضا كما ينصح استعمال الحمامات، يعني أيضا هذه عادة شعبية،
يستعملها الكثير من الناس إذا أصيب يعني بالسعال أو يعني بنزلة البرد تجده يلتجئ إلى الحمام، وكثيرا ما تأتي بنتائج سريعة خاصة في بدايته، يعني قبل أن يتفاقم الأمر، لأن في هذا البخار فيه ترطيب وفيه طرد لما في داخل الجهاز التنفسي إلى خارج، وفيه يعني تحفيز للجهاز التنفسي على أن يفرز مخاطا، وبهذا المخاط يعني يتخلص مما علق من الأذى في الجهاز التنفسي. هذه يعني عادة شعبية منتشرة كثيرا جاءت بنتائج طيبة، يعني أخذ الحمام الساخن يعني. أيضا كما ينصح باستهلاك المأكولات أو الفواكه الغنية بالفيتامينات بشكل كبير في فصل الشتاء، حيث تتكاثر خلال هذه الفترة الجراثيم. فهذه المأكولات الغنية بالفيتامينات، خاصة وأنها تأتي في فصل تكثر فيه الفواكه الغنية بالفيتامينات، يعني هذه الحالة تكثر في هذا الفصل، فصل الشتاء، وفيها العديد من الأنواع الحوامض كلها يعني غنية بالفيتامينات، وتساعد على التخلص من هذه يعني الحالة، حالة السعال الجاف. أيضا مما ينصح به مريض السعال الجاف أو السعال بصفة عامة عدم يعني تقاسم الأغذية مع الآخرين. إذا كانوا مرضى فإنهم قد ينقلون له العدوى، وإذا كان هو مريض قد ينقل لهم العدوى. هذا في حالة المرض، عدم تقاسم الأغذية والأدوات التي يكون بها الغذاء يعني. كذلك يجب غسل اليدين باستمرار لمن كان مريض بهذه الحالة حتى لا يؤذي غيره، وينبغي تغطية يعني أخذ الحيطة، تغطية الفم عند العطاس أو السعال حتى لا ينشر هذا إذا كان يعني بسبب فيروسي لا ينتشر في المكان الذي يكون يجتمع فيه الناس فيكون سبب لنقل العدوى. أيضا كذلك ومن الضروري أن يكون الابتعاد عن أي تغيير مفاجئ في درجة الحرارة، وتجنب المواد المهيجة للسعال كالسجائر ونحو ذلك، عليه أن يتجنبها. أيضا النوم مهم جدا في هذه الحالة، أن ينام الإنسان لمدة 8 ساعات على الأقل، يعني يجب عليه أن تكون فترة النوم يعني كافية. وحتى في النوم يعني هناك توجيهات، من الضروري يعني أن يضع رأسه في مستوى أعلى من مستوى يعني الجسم حتى يسهل عملية التنفس. كذلك من الأشياء المهمة والنصائح التي توجه لمرضى السعال أن يحافظوا على محيط رطب، محيط يعني فيه رطوبة، باتباع بعض الخطوات. مثلا إذا كان في مجلسه أو في غرفته ونحو ذلك كان يضع إناء فيه ماء، هذا الماء يعني يتبخر فيعطي رطوبة كذا. أو يفتح مثلا إذا كان هناك حمام، يعني أقصد بالحمام يعني الدوش، يفتح حتى تكون هناك رطوبة يعني تدخل رطوبة لغرفته أو للبيت بصفة عامة، ويفتح النواه إن دعا الحال لذلك حتى تكون هناك رطوبة في الغرفة، لأنه صاحب السعال الجاف كثير يعني ما يتفاقم الأمر أو يزداد الأمر شدة إذا قلت الرطوبة، إذا كان جفاف وكانت هناك يعني رطوبة منعدمة أو قليلة، فهذا وخاصة إذا كانت تزامنت مع ارتفاع درجة الحرارة يعني يكون سبب قوي لازدياد حدة السعال. هذه يعني نصائح عامة يعرفها الكثير من الناس، لكنها مفيدة جدا في التخلص من حالة السعال الجاف. أما الأعشاب فهي كثيرة. قبل الأعشاب يعني هناك يعني نحن عندنا في الوسيلة للأعشاب يعني عسل الوسيلة بعصارة 7 نباتات طبيعية. هذا ثمنه زهيد جدا
وفي متناول الجميع زايد جدا جدا، لكنه جاء بنتائج رائعة لأنواع السعال، واستعماله يعني نتيجته تكون بعد ساعات قليلة بإذن الله تبارك وتعالى، يعني يتوقف أو يعطي على الأقل نتيجة مطمئنة. وهو عبارة عن عصارة من الأعشاب الطبيعية الشائعة والتي لا ضرر فيها، والعسل هو يعني معروف من الأشياء التي يعني تدفع السعال أو تعمل على درء السعال، وخاصة السعال الجاف. أما الأعشاب قلنا العرق السوس مفيد جدا، وذلك أنه يعمل على تقليل التهيج في مجرى التنفس والحلق، ويخفف الاحتقان. والعرق السوس كما هو معروف أنه كورتيزون طبيعي، ويعني طبيعي بمعنى لا ضرر فيه كالكورتيزون الاصطناعي الذي كثيرا ما يسبب أضرار كثيرة. أيضا الزعتر من العلاجات المهمة أو من الأعشاب التي تعالج هذه الحالة، حالة السعال الجاف، فهو يعمل على التقليل من الاحتقان الجهاز التنفسي بصفة عامة، وخاصة الحلق. كذلك الزنجبيل الخام الطبيعي خاصة إذا كان مع العسل أيضا هو جيد لهذه الحالة، ويعمل يعني على التقليل من الاحتقان وتنظيف الجهاز التنفسي بصفة عامة، خاصة إذا كان كما قلت مع العسل. كذلك من الأعشاب النافعة في هذه الحالة القرفة وخاصة إذا أضيف لها حبة الحلاوة يعني اليانسون، أيضا نتائجها سريعة بإذن الله تبارك وتعالى، يعني تقضي على السعال الجاف بأن يستعمل ملعقة صغيرة بين القرفة واليانسون، وتوضع في كاس ماء على درجة الغليان، ينقع قليلا، وإذا حلي بالعسل كان أفضل، يشرب 3 مرات في اليوم. هذه أيضا وصفة جيدة جدا لهذه الحالة. نكتفي بهذا القدر، ونسأل الله تبارك وتعالى أن نكون قد وفقنا فيما قلنا، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. لكل داء في الدواء شيء إذا